Radio Maghreb 1570 AM. كما عودناكم الله لا تقعنا عادة كل يوم مع 6 ودرجين وقيت لي زيكسبير. Les experts. لي زيكسبير يا سليم يا سليم يا بن بكير محلاك وما بنك نقص شويه في الصوت خاطر مش قاعد نسمع فيكم نقص شويه من غاديكا في التليفون. اليوم في لي زيكسبير نعرفوا من الاثنين للخميس كل يوم يكون معايا اكسبير، كل يوم معايا اختصاصي. البارح بعد البسيكولوج كريم البلاني، اليوم جاء وقت عالم ليموبيلي. عالم ليموبيليي. عالم ليموبيليي مع سليم بن بكير. نذكركم سليم بن بكير هو كورتيي موبيليي اغريي في ريماكس دو كارتيer من عام 2002، خبره اكثر من 18 سنه. خرحبوا به، مرحبا بك سليم. اهلا محمد، شو احوالكم؟ عوده موفقه، يعيشك، بارك الله فيك، بارك الله في الناس بعد السمان درولاج. بسمع لي جماعه اللي يسمعوا فينا الكل، ميرسي. يعني رجعنا بعد سمان درولاج. انا جي با رولاشي جو ترافاي تو التون دونك. انا نذكر كلمتك قلت لي سي لا سيزون وكل دونك سيزون على الاخر، سيزون توا نتاع الشريان والبيعان. توا لي سيزون ايموبيليير والمارشي هو الي اون فولي دو توت لي فاسون. دونك انا نخدم على رواحنا وربي يعيننا وربي يعين الناس الكل. ايش عندنا اليوم في المنيو صح؟ قوليش سلاطه ولا شنو؟ لا ما عندناش سلايد. ايش عندنا ديار دوبلكسوات. ايش عندنا اليوم؟ والله ولا باش نحكيو كالعاده معناتها اون فان كونت الروبريك هذيا بنيناها دون فاسون اللي في وسطها دو اسبي. لاسبي الاولاني في وسط لاكتواليتي ايكونوميك ايموبيليير، توا برشا امور او نيفو ايكونوميك نسمعوا فيها كل يوم. اي بي لاسبي الثاني هو اون فا فير ان زوم، اسمها لا روبريك ايمو زوم. On va zoomer sur un aspect d'une transaction immobilière, que ce soit les chéris ou les البيع، وباش نشوفوا مثلا شنو هما les différents aspects اللي نغزروا لهم. اش معناتها syndicat de copropriété، اش معناتها الفرق ما بين ديفيز اند ديفيز، كيفاش نلقاو لي فينانسمون، كيفاش نحسنوا في الكود دو كريدي نتاعنا pour arriver à acheter. وزاده ساعه نشوفوا شنو هو le rôle des différents intervenants في وسط une transaction immobilière. مثلا شنو هو الرول نتاع النوتير، لاربونتور جيومتر شنو حكايته، الانسبكتور شنو هو الرول نتاعو اوسي. دايوغ على كلمه الانسبكتور، نحن نورمالمون يكون معنا كديم صديقنا كديم اللي كان موجود الاسبوع اللي فات، عنده دي زامباشمون. ان شاء الله الاسبوع الجاي باش ياخذ هو زاد اون بيت بارتي نتاع هو بما انه انسبكتور اون باتيمون، دونك ياخذ الفولي نتاع تو سكي انسبكسيون، وتكون عندنا هكاكا الروبريك ان شاء الله تكون متكامله فيها الكورتي وفيها الانسبكتور، ونعرفوا اللي هما كما نقولوا هو الانسبكتور سي اون بارتي وسي كومبليمونتير. وان شاء الله زاد نكونوا نحن الكلنا متكاملين اللي يسمعوا فينا نوصل لهم المعلومه الحلوه والمزيانه. كان عند اي واحد زاد عنده اون كيستيون ينجم يبعث لنا سواء بوندون ليميسيون، يبعث لنا على الباج اللي هي راديو مغرب، يحب يبعث لنا يكلمنا في التليفون 514 593 1570، ولا زاد يحب يتصل بك انت عنده حاجه بيرسونيل يحب يسالها. نذكر لي كونسلطاسيون انت ديما بصدر رحب وديما جينيرو، سي اون كونسلطاسيون غراتويت معناها اتو مومون تنجموا تكلموه، مش اتو مومون معناها بتقدر حتى كشي نص الليل. سي بون نفدلك معاكم 514 994 82 93 514 994 8293. نذكر سليم البكير ابار اللي هو كورتي موبيلي اللي هو زاد عنده الكاسكيت اللي هو معناه في الايكونومي تبارك الله، عنده اون بون فورماسيون دي كومبيتونس اللي نجم يعاوننا بها زاد باش نفهموا شنو اللي صاير في المارشي، نفهموا شنو في الفينومين ماكرو ايكونوميك ان شاء الله. سليم ندخل خويا في الموضوع. وي وباش تحكي بصفه عامه يظل حكينا على كيفاش لاشاد الميزان قلت ولا احنا في كما قلنا اليوم ساعه اول ما نبداو باش نحكي ديما على الاكtualité ايكونوميك وايموبيليير. صارت برشا احداث من البارح. ما تقوليش كورونا زاد داخله فيها ديما شويه كورونا خاطر عامله فينا الايامات كورونا للكورونا صح ما سيبتناش. والله هو البارح اللي صار ان شاء الله ربي يلطف. صارت معناتها تعقيب على الحكايه نتاع الكورونا باسكو il y a eu un bras de fer ما بين l'OPEP ou la Russie par rapport à la production du pétrole. Et l'ISAR, c'est que qui تحت la production du pétrole à la خاطر la consommation dans la Chine تحت suite à la coronavirus. l'ISAR, c'est que l'OPEP اجتمعوا حبوا يطلعوا ينقصوا في النيفو دو برودكسيون باش لو بري يقعد ستابل. ولكن روسيا قالت لا احنا ما يساعدناش باش نكملوا نعملوا برودكسيون تاعنا كيما نحبوا.
يا اخي جاوبتها العربيه السعوديه بارتيكوليرمون بور لوي دير تحب انت طايح السوم اتنغرقوا المارشي بالبترول وطاح البارح السوم دون مانيير انكرويابل ونتقاولوا تو البارح وصل حتى $35 لو باريل دو بترول ويوصل يمكنش حتى $20 du baril de pétrole et puis ça a un effet énorme sur les économies mondiales en général. اليوم اللي صار c'est que روسيا حلت الباب pour dire que تنعاودوا نرجعوا لتابل دو نيغوسياسيون et avec juste الحكايه هذيا راجعت البورصه البارح البورصه تاعت avec des niveaux نحكيو على un lundi noir des chutes نتاع 8 points ou 7 points 8,5 ça dépend انت والمارشي واليوم رجعت à peu près 5% داو جونز والناسداك وصلوا ل 5% ce qui fait il y a un effet récupération ولكن هذا الكل ça donne une instabilité في المارشي en général والمشاكل اللي تصير وقت اللي عندنا مثلا هكا دي فلكتواسيون كبار c'est que نخافوا على لو سيستيم فينانسي مونديال اسكو لي بانك ينجموا يسوتيان والا لا هالنوع نتاع لي شوت هذوما اي بي لو كان توصل حتى لي بانك تولي الحكايه معناتها بوكو بلو غراف. احنا في الكندا وفي الكيبيك ان بارتيكولير لما حاله الدوله عندها بوكو دارجون اكطوالمون اليوم فام البودجي il vient d'être publié نتاع الغوفرنمون provincial aujourd'hui qu'il y a des mesures Justin Trudeau il va les annoncer par rapport à l'économie par rapport au système de santé ولكن نحبوا ولا ما نحبوش وني دون ان سيستيم مونديال اي بي اللي يصير في العالم راهو باش يمسنا اليوم ولا غدوه لا محاله عندنا لي مويان بور ستابيليزي لو شوك ولا ديمينوي لو شوك ولكن كمان فما كمان ان افي بوزيتيف بالنسبه اللي صاير في هذا الكل. تعرفوا اللي الكيبيك اول بوست امبورتاسيون نتاعها هو البترول سو كيفي وقت اللي يطيح السوم تاع البترول الكيبيك ساعدها في بعض خاطر elle va dépenser moins d'argent pour importer le pétrole et puis les taux d'intérêt aussi عندهم une pression à la baisse étant donné que le marché est instable donc هذا الكل ينجم aussi يعاون في المارشي immobilier ماهوش ضد المارشي التوتشوماج ديما هو الحاجه الاولانيه اللي تتمس هي التو كونفيونس. تعرفوا المارشي immobilier في وسط 3 فاريابل كبار تو كونفيونس تو تشوماج والتو دانتيري. تو دانتيري actuellement عنده pression à la baisse et taux de confiance خاطر الكونفيونس تاع الكونسوماتور نتاع اللي عنده صاحب شركه كيف تنقص بارابور اسكي سباس في العالم. والحاجه الثالثه وقت اللي فما مثلا دي زيفي كبار او نيفو مونديال حتى لو تو تشوماج ان سارتان مومون نجموا نحسوا به على خاطر توا وقت اللي اون انول بوكو ديفينمون بوكو داكتيفيتي ان بو بارتو في العالم بالسيف اللي باش مثلا اليوم اون سبوز دي كيستيون اسكو الفورمولا 1 باش تصير في مونريال ولا مش باش تصير اللي هي باش تكون في ديبي جوان اللي هي في ديبي جوان والفورمولا 1 بالنسبه للتوريزم في الكيبيك ايفينمون انورم ولا ميم شوز سو بوز بار رابور فيستيفال دو جاز فيستيفال جوست بور رير اكسترا ولذا هذا الكل معناتها نحبوا ولا ما نحبوش فما كمان ان اسبي كي يخوف ان بو بار رابور ا سكي با سباسي دون الفوتور. ان شاء الله الكورونا فيروس تو فما دي زيفي باهين اللي في الصين البارح اللي يو 26 كاج جدد معناتها فما كمان ينقص قاعد ينقص زاد ما نعرفوا زاد هو الفيروس هذايا يتاكي كان في الطقس بارد مع كي تسخن الدنيا سي سور ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. المهم هالحده هذه وهالتفاقم الكبير نتاع الكورونا فيروس ان شاء الله ينقص وان شاء الله في نتاعو نيفو ايكونوميك في العالم اجمع ينقص خاطر اكطوالمون يا كمان دي زيفي نيجاتيف. يعطيك الصحه سليم. هذه المداخله الاولى نتاعك معنا ابيرسو جينيرال في الايكونومي وكيفاش الايكونومي باش تاثر على الايموبيليي. احنا مازلنا مكملين معاك. نذكركم سليم بن بكير راك سمعتوا وحدكم انا ما حبيت نقول حتى كلمه انتم تحكموا انتم تجيو سواء بالميساج نتاعكم على صفحتنا نتاع الفيسبوك اللي هي راديو مغرب. كان تحبوا عندكم اي انترفونسيون تليفونيك الرقم هو 514 593 سينو كان تحبوا تكلموا سليم بن بكير اون بيرسون رقمه هو 514 994 8293. نعاود النمرو 514 994 8293. كان عندك اي استشاره فيما يخص عالم الايموبيليي سليم بن بكير الصفحه نتاعو نتاع الفيسبوك اسمها سليم ايموبيليي. نذكركم لسليم اللي هو كورتي اغريي ريماكس دو كارتيي اكثر خبره اكثر من 18 سنه. قبل هذا موزيكا ونرجعوا اخذوا معنا مازلنا مكملين في ليزيكسبير ومازلنا مكملين في العالم الايموبيليي. صوتك لا قبله ولا بعده. يعيش هيك نقاسي
وامتى نبقى عايش في الكذوب وشحال من مرة قلت انا غنتوب انا اللي طلب راسي ماشي المكتوب. اوه مون ديو قديش الوقت يتعدى معاكم في ساعة فودي اللي وصلنا للستة و24 دقيقة مكملين معاكم مازلت حسب تقريبا 30 دقيقة في الإميسيون بتاعنا اللي اسمها الجرام مغرب تكون من نهار اثنين لنهار الجمعة. معانا محمد فتح الله من الأربعة للسبعة على 1570 AM. تنجموا تتواصلوا معنا وتتفرجوا فينا سورتو حاجة تحبوا زاد تبارتاجيو وتلقاو اللي ناقصكم الكل تلقاوهم بعد على صفحتنا متاع الفيسبوك اللي هي راديو مغرب وعنا زاد صفحة جديدة متاع انستغرام ادخلوا ابوني فيها. كان تحبوا تكلمونا سهل برشا الرقم هو 514 593 1570 نعاود النمرو 514 593 1570. مرحبا بكم الناس الكل. الرحلة متواصلة في لي زيكسبير. لي زيكسبير لي زيكسبير يا سيدي بن سيدي اليوم معايا فرحان على الاخر كي يبدا هو يكون موجود بحذايا. سليم بن بكير كورتي ايموبيليا غي ماكس دو كارتي خبره اكثر من 18 سنه بيانتو ان شاء الله 20 سنه. الصفحه نتاعو نتاع الفيسبوك هي سليم ايموبيليا رقمه هو 514 994 8293. يجينا كل نهار ثلاثه ان شاء الله باش يكون معنا ويخلط عليه كاديم اللي هو انسبكتور اون باتيمون. الروبريك اسمها عالم ليموبيليي تو سويت. عالم ليموبيليي. عالم ليموبيليي سليم مرحبا بك مرة أخرى. حكينا على الكونجونكتور ايكونوميك والسيتواسيون ايكونوميك وكيفاش اللي فيه متاعها على ليموبيليي. يظهر لي توا في البارتي الثانية ندخلوا في الموضوع بالضبط. في البارتي الثانيه وفات كل جمعه ان شاء الله نشوفوا ان اس بي من ترانزاكسيون ايموبيليير ونحاولوا نوضحوها شويه ونعطيو كلكو كونساي باش الناس تعرف باش تعمل فاس ا دي سيتواسيون اللي يشوفوهم. اليوم مثلا في ايموزوم باش نغزروا للحاله نتاع ان اشتور اللي هو اون ميم طون الي لوكاتير اليوم وقاعد يفركس في دار ولا قاعد باش يشري دار. وقتاش يعلم البروبريتير نتاعو. بالنسبه للوا اللي تري كلير معناتها لو كان مع البروبريتير يبعث لك اون لتر باش يقول لك راهو مثلا اون فا اوغمونتي لو لويي عندك 30 جور ا بارتير دو مومون اون ا ريسو لا لتر باش تجاوبوا باش تقول له اسكو تقعد والا تقبل والا تو فا كيتي. دونك سامحني بربي عندي سؤال السؤال هذا في كونتكست هذا كي يبعث لي هو يحب يزيدني في اللويي عندي 30 جور نجم انا ما نقبلش باش نزيد. تنجم انت تقول اللي الزياده نتاعك انا نحب نقعد ما نحبش نزيد دونك جاكسبت انا جو ريست جاكسبت با l'augmentation. Tu contestes l'augmentation. في الكونتستاسيون دو l'augmentation ديما عندنا مثلا معناتها دي فورشيت كي سون اكسبتي بار لي ريجي دو لوجمون وتنجم تحكي معاه وتنيغوسي معاه. اما تنجم تقول له راني باش نقعد اما راهو السوم اللي انت حطيته لي هذا ما يساعدنيش. بربي في ايموزوم مره جايه عملنا حاجه على الحكايه هذه بالضبط. سورتو اللي نحبوا نعرفوا معناها قداش عنده الحق يزيد البروبريتير يزيد 2% 3 سا ديبون لا ميزون خاطر انا بيرسونيلمون معناها علاش انا معناها نتصور كيما الناس بتقدر يسمعوا كيف يزاد وكل شيء انا تعديت بها المشكله هذيا حتى نروح في سيتواسيون اللي ما نعرفش اسكو مثلا مشي كي يزيدني مثلا $100 ولا 50 منين جابها في الشيفر هذاك علاش السنه زادني 25 وبعد يحب يزيدني 60. لا فما دي انديكاتور ايكونوميك وفما لا ريجي دو لوجمون وفما دي اسوسياسيون كي سون لا باش يقول لك قداش ابوبري نزيدوا اي بي لا ريجي دو لوجمون تجاوبك بارابور ا سيت كيستيون لا. والمره الجايه نشوفوا بالضبط قداش الزيادات. كي نبداو في الحاله هذه واحنا قاعدين نفركسوا في دار وتجيني لا ليتر كيسكو جو في خاطر الوقت اللي انا قاعد نفركس في دار جو سوي en cours en processus. Le processus d'achat d'une maison ينجم يشد 30 يوم ينجم يشد 40 يوم وماناش سور اللي لقيناها الدار اللي باش نشريوها ولا لا. انا الكونسي نتاعي بالنسبه للحاله هذه هو اول حاجه نجدد كي نبدا في حاله اللي جو سوي دون اون انسيرتيتود سي كو جو رينوفيل مون باي او موا عندي اون بلاس وين باش نسكن عام الجاي كو سو سوا مشيت لا ترانزاكسيون ايموبيليير ولا ما مشيتش. ولكن en même temps نهار اللي توفى معناتها je suis certain les conditions تاع la transaction immobilière sont certaines ونعرف اللي في البروميير جويي باش النقل à ce moment là la loi qu'est-ce qu'elle me dit تقول لي اللي لو كان انا نجيب كالكان اللي ياخذ عليا الباي باش نعمل سيسيون باي وننصحكم باش تعملوا سيسيون باي مش سو لوكاسيون على خاطر سو لوكاسيون تقعد انت مسؤول وتمشي تعمل سيسيون باي. وباش تعمل سيسيون باي راهو البروبريتير كي تجيب له كالكان كي سولفابل et بالصفة عليه il est dans l'obligation d'accepter le locataire اللي باش يجي. il peut pas refuser pour une autre raison
كان سيل معناتها نتاع لا سولفابيليتي. ما نجمش يقول لك مثلا لا اللوكاتير هذا ما يساعدنيش ولا ما نعرفش عائله كبيره ولا حاجه كي هكا، ولكن اللوكاتير لازمو معناتها يريسبكت لي تيرم نتاع الباي نتاعك اللي انت جددته. بالنسبه للحاله نتاع المارشي اليوم حاله معناتها اللي تخلي سي تري فاسيل دو تروفي دي لوكاتير. دونك هذاك علاش واحد ما يتشدش وما يبداش مخسور ويقول لا مانيش باش نشدد الباي نتاعي، على خاطر كي ما تجددش الباي نتاعك وتبدا تنيغوسي في وسط اون بروميس داشا يبدا عليك اون بريسيون كبيره، وماذا بيك اللي يقول لك ما يسالش خلينا ناخذ وكاهو. لما حاله هي نيغوسياسيون في الايامات هذه صعيبه برشا افيك خاطر سي ان مارشي فوندور 100%، ولكن معناتها او موان كي تجدد الباي تبدا متهني. Et puis après ما تخافوش من le fait اللي vous allez trouver un locataire qui va vous remplacer. راهو ce n'est pas si difficile que ça في الحالة متاع اليوم. فوالا يعطيك الصحه سليم. دونك النصيحه الاولانيه كان ناويين باش تشريوا دويره وقتها انتم مازلتوا في البروسيدور، خليوا الباي نتاعكم تنجموا تعاودوه. نحكيو اكثر شويه على السيتواسيون هذوما. ما قبل هذا سليم خلينا نذكركم سليم بن بكير كان عندكم اي نوم اي حاجه كيستيون في الاشا في الفونت في اي حاجه في عالم الموبيليه تكلموه على 54 994 8293. انا في ساعه باش نمشي طلع تربح نديكم تروازيام انديس باش خليكم تربحوا بيدافيون ونرجعوا مازال مكملين مع سليم بن بكير توت سويت. تبع تربح. تبع تربح مع راديو مغرب 1570 AM بمساهمة الخطوط الملكية المغربية أجنحة المغرب. تبع تربح تمشي لتونس تمشي للمغرب تمشي للجزائر سورتو تعايد بحد العائله والاحباب في رمضان ان شاء الله اللي بيانتو ان شاء الله. مبروك علينا مبروك العواشر سهل برشا. نعطيك 3 انديس وتطلع الشخصيه الفنيه ولا التاريخيه ولا الرياضيه. مليين متواصلين في لي زيكسبير مكملين مع سليم بن بكير كورتي موبيلي خبره اكثر من 18 سنه. صفحته نتاع الفيسبوك تحكي عليه كان تحبوا تدخلوا لها اسمها سليم ايموبيلي رقمه هو 54 994 8293. حكى لكم باع البارتي ليكونومي حكى لكم توا او نيفو de l'achat l'acquisition de maison. كان تحب تشري دار عمرك ما تسلم في الباي نتاعك رونوفيلي الباي نتاعك ومن بعد يرحم ربي تنجم تلقى تعمل سيسيون باي وتجيب واحد في بلاصتك خير يبدا عندك اكثر سيكوريتي وتبدا عندك جارانتي. نكملوا مع بعضنا سلايم في البارتي الثاني. البارتي الاخرانيه هي حبيت جوست نخرجوا لي ديرنيير انفورماسيون اللي خرجت اليوم من عند l'association des agents et courtiers immobiliers du Québec اللي تحكي على le marché au mois de février. Alors on continue tout le temps dans les augmentations. L'unifamilial في الريجيون de Montréal les prix نتاعها تزاد ب 13%. le prix médian وصل ل $360,000 par rapport au février 2019 c'était $320,000. les condos les appartements تزادوا كيف ب 10% وصلوا للموين. نحكيو على le prix médian il est de $275,000 à la place de $250,000 c'était l'année dernière. واللي بلكس alors là كيف معناتها تزادوا ب 13% في عام بركه. راهو سي فريمون دي شيفر اكستراوردينير. اليوم لو بلكس il tourne autour de $600,000 عام ناول في الوقت هذاك il tournait autour de $527,000. هذايا وحكينا نحن قبل ديجا قلنا لا موين هي سيتي 5% ولا 7%. اما تو زدنا يزرع تو طلعت ولا 3%. معناها انا باسي دو سامبل ودوبل معناها باش يوري لي صحه المارشي شاد روحه ويلي اون اكسبانسيون. continue là depuis un bout de temps. Mais bon, est-ce que ça va continuer من هنا لاخر العام تنشوف الكورونا فيروس qu'est-ce qu'elle va faire par rapport. ما راح زاد نحكيو سليم tout est relatif toute chose sont égales par ailleurs. ça par rapport زاد النيفو دو في ونعرفوا اللي كان الشوماج صح دونك سي سور كو كان البوفوار داشا باش يكبر لي ريفونو باش يكبروا وهذاك علاش اون باراليل مع الناس ولات بتقدر تخلص اكثر وعندها اكثر لي مويان ولي عليه سو كي فين اللي تويك باش يمشي يكري يلقى روحه يمكن يلي دون اون كاباسيتي داشتي ميو كو دو لوي. هذا زاد موضوع باش نحكيو فيه اكثر. اللويي اللي نعرفوا زاد الفينومين نتاع الاير بي ام بي اللي يطلع ياسر لي بري لي فاكتور الاسونسيال يطلعوا زاد في لي بري والكونسنتراسيون زاد نتاع مونريال. الناس ثم دي بارتي دي زون يحبوا يسكنوا فيها. هذا اللي يخلي باغ اكزومبل اوفر دوموند وتولي لي بري يطلع دونك ولات عندها اسبي لوكاسيون ولا عندها اسبي كوميرسيال. اما فما دي بروتكسيون راهو dernièrement il y a eu un jugement au début de la semaine à la fin de la semaine dernière على quelqu'un qui est en location وعمل l'Airbnb alors que c'était interdit. La Cour supérieure du Québec a tatu une معناتها خطيه ب $50,000. $50,000 ماهيش خطيه
صغيره هذه تنحكيو عليها اكثر في حصه قد ما ناخذوا لوكاسيون نحكيو على الام بي ام بي وشنو هما لي كونديسيون وشنو هما لي ديريكتيف اسويفر. يعطيك الصحه سليم انت قاعد معايا نعطيك كلمه الختام. اما ديما انا عندي ان رونديفو مع 6 و35 دقيقه وقايت شنية وقايت الضحكه والتفرهده مع راديو مغرب ان شاء الله ديما فرحانين وان شاء الله ديما نضحكوا وديما عاملين جو بون كيف. دونك توت سويت سكيتش ونرجعوا مازلنا مكملين حتى شيء للسبعه. اقعدوا معنا ما تزابيوش انا راجعين. راديو مغرب 1570 AM. باش نعطيوه كلمه ختام مي هو زاد نذكركم اللي هو عنده البارتي نتاع الفولي ايكونوميك وشفتوا في البروميير بارتي كيفاش عطاوكم فكره على السيتواسيون ايكونوميك مونديال زاد انترناسيونال وفي الكندا معناها بريسيزامون. نهار الجمعه ان شاء الله عندك روبريك معايا انا في ليميسيون تاعي اللي اسمها لو غران مغرب سبيسيال فيها الماغازين ايكونوميك. شنو باش ناوي محضرنا يا جماعه؟ والله حبيت جوست جو رياجي بارابور ا كيلكو كيستيون اللي لقيتهم على المستمعين نتاعنا على الباج فيسبوك نتاعي. اي بي فما اون دي كيستيون اللي تقول علاش لا سيتواسيون ايكونوميك اللي موجوده اليوم هنا وعلاش المارشي الي اوسي ديناميك. ان شاء الله نهار الجمعه اون فا اسيي d'expliquer شنو ما لي فاريابل اللي يعطيو معناتها لا سونتي دو مارشي ايموبيليي ايكونوميك او كندا. ان شاء الله هذا هو اللي باش نطرحوا عليه نهار الجمعه. سينو اي نصيحه اي واحد يحب يتصل بيك سواء على الصفحه نتاع الفيسبوك تاعك اللي هي سليم ايموبيليي سينو يكلمك على 514 8293 نعاود النمرو 514 99482 93. يعطيك الصحة شرفتني ونورتني. إن شاء الله نهار الجمعة تكون الموعد نتاعك معايا مع 5:15 إن شاء الله. ديما استناو سليم بن بكير في المجازين الايكونوميك 5:15 واستناو زادة في لي اكسبير في عالم المولي كل نهار 3 من 6:15 وإن شاء الله الجمعة الجاية يكون معك قديم ان طونك انسبكتور ان باتيمون. شرفتني ونورتني ديما في المستوى وديما توب توب توب. أنا ما زلت مكمل سليم باش يخرج. Radio Maghreb 1570 AM.